اللهم إنه بلغنا عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صلى علي صليت عليه، ومن سلم علي سلمت عليه. اللهم وإننا في هذه الساعة نرسل أرواحنا لتقف أمام المواجهة الشريفة لنصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أسمعنا صوت سيدنا محمد برد السلام علينا. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. اللهم خلقنا بأخلاق سيدنا محمد، اللهم جملنا بصفات سيدنا محمد، اللهم اجعلنا على نهج وسنة وسيرة سيدنا محمد. اللهم أحينا في هذه الدنيا نخدم سنة سيدنا محمد، وأمتنا على سنة سيدنا محمد، واحشرنا على حوض سيدنا محمد، وأدخلنا الجنة في زمرة يقودها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنه بلغنا أن سيدنا علي رضي الله عنه رمدت عينه، فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فمسح بيده الشريفة على عينه فكانت أحسن عينيه. اللهم إنا نسألك مسحة من مسحات سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على أدوائنا. اللهم نسألك مسحة من يده الشريفة على قلوبنا. اللهم إنا نسألك مسحة من يده الشريفة على أوجاعنا. اللهم إنا نسألك مسحة من يده الشريفة على أمراضنا حتى نبرأ منها بإذن الله، حتى تنشرح صدورنا بإذن الله، حتى تنور قلوبنا بإذن الله، حتى يوسع علينا بإذن الله، حتى يذهب الله تعالى عنا أمراضنا الظاهرة والباطنة بإذن الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وروح الأرواح وريحانها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنه بلغنا عن النبي صلى الله عليه وسلم أن جذعا حن لفراق رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنزل إليه رسولك الكريم وضمه إليه ومسح عليه حتى هدأ. ونحن يا رب نحن إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونحن يا رب في الشام نشتاق لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونحن يا رب في الشام نحب رسولك الكريم صلى الله عليه وسلم، فنسألك ضمة من جناب رسولك الكريم، فنسألك مسحة من جناب رسولك الكريم، فنسألك مددا من جناب رسولك الكريم. اللهم هب كل أخ منا وكل أخت صلة قلبية بجناب سيدنا محمد. يا رب أكرمنا برؤية سيدنا محمد، يا رب أكرمنا بمشاهدة طلعة سيدنا محمد، يا رب أكرمنا بأن نتنفس عبق طيب سيدنا محمد. اللهم أكرمنا بسماع صوت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وهو يترضى علينا. اللهم إنا نسألك أن تكرمنا بشفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك أن تجمعنا على حوضه. اللهم هذا المجلس ومن حضر فيه ومن استمع إليه ومن لاذ بهم، نسألك يا رب جميعا أن تجمعنا على حوض سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شفعنا ببعضنا يا رب، وشفع فينا رسولك الكريم، واسقنا من يده الشريف شربة لا نظمأ بعدها أبدا يا أكرم الأكرمين.